معك. مرحبا، طفي السيارة. ما تشتغل الا بس. كيفك؟ الحمد لله. شو اسمك؟ احمد. احمد شو؟ احمد حسين. من وين انت احمد؟ من دير الزور. اهلا وسهلا احمد، شو كنت عم تعمل جوا؟ ودينا الذخيره للعالم مشان العدو. كيف عزيمتك احمد؟ ها؟ عزيمتك كيف؟ الحمد لله تمام. قوية؟ الحمد لله رب العالمين، اقوى من المسلحين مليون مرة. ان شاء الله. متفائل؟ نعم. انتوا هلا من الشباب اللي بتحملوا مسؤولية حماية سوريا، انتوا قد المسؤولية؟ الحمد لله بقدر وقدود. وانت شو اسمك؟ بس حكيني شوي مقاتل. محمد قباني. من وين محمد؟ من حلب والله. اهلا وسهلا محمد. محمد كيف عزيمتك؟ والله كويسة جدا. نحن هلا وين موجودين؟ نحن بإدلب. كفر شلاية. كفر شلاية. شو بتقولوا للسوريين؟ الله يحيي سوريا وشعب سوريا والجيش والقوات المسلحة. وشو بتقولوا لهم مشان هاي اللي صار اخر الايام من كم يوم صار بموضوع انه انتم رجعتوا لورا، شو انسحب الجيش، شو بتقولوا؟ راجعين وباذن الله راح ناخذها لولو باخر يوم بحياتنا. يلا يعطيك العافية. الله يعافيك، شكرا. اهلا.